السلام عليكم ورحمة الله الإخوان، تبارك الله عليكم. مرحبا بكم معنا فيديو جديد اليوم إن شاء الله. بغيت نقول لكم اليوم في هذا الفيديو بلي الناس اللي سولوني قبل على ديك لي كارت ارولي اللي كنا زيدنا مع لو سيستيم دالارم بوغ لا دوموتيك، راه كاينين دابا ديسپونيبل، كاينين بهذا الشكل هذا، وكاين هذا النوع اخر هذا. المهم كاين دو كارت دابا ديسپونيبل عند الفورنيسور. انا غنخلي لكم لي كوردوني ديالو في لا ديسكريبسيون. نشوفوا هاد لي دو كارت، نشوفوا الطريقه ديالهم د البرونشمون و لي كاركتيرستيك تكنيك ديالهم بالديتاي. دوزو اذا لو سيستيم ديالنا هو هذا تي تك اكس ليب 8. غادي نجربوا على هاد لو سيستيم هذا. عندنا كارت لان كما كتشوفوها هي راكبه، غادي نجربوها افيك كارت لان بلابليكاسيون موبيليتي تي او ونقيسوها. لا بروميير كارت هي هذه، شوف مع هاد لا بروميير كارت كما كتلاحظوا فيها دو رولي، جوج لي رولي، جوج لي سورسي رولي هما، وهادو لي زونطرين ار ان. هادي غتمشي للبلوس ديال بي جي ام بلوس، والان ان هي لا كوموند ديال بروميي رولي. هادي هي بي جي ام ان. بي جي ام ان باغ اكزومبل غنعملها هنايا غنعمل بلوس، عاود بي جي ام بلوس، وهنايا غنعمل لا سورسي بي جي ام 2. هنا بي جي ام 1 هنا بي جي ام 2، وهادي وهادو غيكونوا مشانتين بجوج بهم. هنا هاد لي سورسي هادو، هنايا بي جي ام 1 بي جي ام 2، وهادي غناخد بي جي البلوس من هنايا بي جي ام بلوس. هذا بي جي ام بلوس فيها غير البلوس. نجربوها. انا نبرونشي لي كابل. انا برونشيت لي كوموند هنايا ان 1 و ان 2، عملت لهم هاد الغوج، هادو هما لي كوموند، وهاد ار 1 و ار 2 هادو غيمشيو للبلوس كيما في الشيما. كيما هيدا، هادي بي جي ام 2، هادي بي جي ام 1، وهادي بي جي ام بجوج بهم عطيتهم البلوس. اما نعطيهم بلوس من هنايا ولا بلوس من هنايا بحال. الا لاحظتو ملي برونشيتهم تاكسيتا واحد الرولي، بهذا الرولي هذا تاكسيتا بلا ما نكوموندي. هنايا خصني نمشي للبروغرام، في بروغرام بي جي ام 2 ونعمل له انفيرسمون دو بولاريتي. يعني هذا خصو يكون بحال هذا اليتا دو غوبو، ما خصوش يكون اكسيتي. ولا لاحظتو هاد لي رولي هادو صغارين، هادو هنايا الا لاحظتو البويسونس ديالهم كيبانو شي مزيانين. شوفو هيدا ديال 0.3 امبير في 150 فولت ولا 100. المهم هاد لي رولي هادو صغارين. الا لاحظتو الحجم ديال الروليس كبارين، كيجيو بهاد الشكل هذا ديال البويسونس. شي فرق لان هادو ما تعولوش عليهم بشي اكليراج ولا بشي اكتيفاسيون ديال شي بريز الكتريك، ولا هادو خاص تقدر تكوموندي بهم شي بورت اوتوماتيك اللي كتحتاج واحد كونتاكت سيك، ما كتحتاجش واحد طونسيون كبيره. هادو ماشي مشكل الا تاليمونطاو ديريكتومون مع لا سونطرال، ماشي مشكله، حيت ما كيكونسوميش بزاف. دابا قلنا خصنا نقلبو لا بولاريتي لا سورتي بي جي ام 2. غادي نقلبوها من الكلافي، نمشيو بروغرام الكود انستالاتور، ونمشيو لي سورتي، ونمشيو بي جي ام، ونمشيو بي جي ام 2. هاهي 2. الا لاحظتو انا غادي نقلبو لا بولاريتي، وغادي ديزاكتيفا هذا بي جي ام 2. اوكي اوبسيون، اوكي سيرين انفيرسي بولاريتي، نعملوها 0. اوكي
نخرجو. ها هو ديزيكسيتا. انا برونشيت هنايا لا كونيكسيون انترنت. نتيستيو لابليكاسيون موبيل TCL. نمشيو لي سورتي. الرولي الاولاني تيكسيتا، الثاني هو تا هو تيكسيتا. كتشوفو لي كونتاكت هما خدامين مزيانين. دابا هاد لي رولي صغارين هيدا يمكن تخدم بهم غير شي كونتاكتور ولا شي طومبوريزاتور، ولا متعولش عليهم شي حاجه اللي كتكونسومي بزاف. ندوزو دابا لهاد الرولي الثاني، هو هذا كيجي بهاد الشكل هيدا. نحلوه. شوفو شني فيه. فيه الكونتاكت، فيه دو كونتاكت. نورمالمون واحد الرولي فيه دو كونتاكت، لان هذا الرولي هذا فيه لي كونتاكت ديالو عنده سد لي كونتاكت انديبوندامون، كل كونتاكت بوحدو. بحال هذا الرولي هذا داير بحال هذا الشكل. هذا الرولي هذا يعني كل كونتاكت بوحدو. هذا لاباط ديالو هي هذه، هذا لاباط ديالو هي هذه، الوسطاني لاباط ديالو هي الوسطانيه، هي هذه الوسطانيه هذه، يعني سو دو سويت. المهم اللي كيتاكسيتاو مع بعضهم، يعني كيتاكسيتاو الا فوا هذا وهذا. بحال دابا حنايا شنو كنديرو كنلصقو هذا مع هذا، كنشانتيوهم بالسلك هيدا، باش اذا كان هذا الكونتاكت ديال 8 امبير كندوبلوه هيدا، كندوبلو هذا هيدا، وكندوبلو هذا هيدا، وكندوبلو هذا هيدا، كيفاش كيولي لنا كيعطينا شويه بويسونس. نفس الرولي هو هذا اللي كاين هنايا هنايا فهاد لاكارت هادي، هما نيت. يعني هاد الكونتاكت هذا هي هاد الجهه هادي، هما ثلاثه، وهاد لي كونتاكت هادو لي بورن هادو هما هاد الجهه هادي، وكاملين بهم كيتاكسيتاو او ميم طون. لا بوبين ديكسيتاسيون هي هادي. هادو بالنسبه للكونتاكت. بالنسبه لاليمونطاسيون دو لاكارت، هادو لاليمونطاسيون دو لاكارت كامله عندنا هنايا 12 على 24 0 12 على 24 بوغ لاليمونطاسيون دو هاد لاكارت هادي. الا كنا مثلا غنستعملو غير واحد لاكارت بحال هادي مع لا سونترال، ماشي مشكله ناليمونتيوها لاكارت مير ديال السونترال، ولكن الا كانوا عندنا بزاف بحال دابا هاد لاكارت فيها غير واحد الرولي، الا بغينا مثلا كانوا عندنا مثلا غنكومونديو الساد لي زاباري ولا كثر، فهاد الحاله هادي خصنا نعملو اليمونطاسيون ديالها بوحديتها، ما نعاودوش على الاليمونطاسيون دو لاكارت، لان لا شارج غتكبر. المهم هنايا كاين اليمونطاسيون دو لاكارت، وهنايا بلوس او مو هادو د ليكسيتاسيون، هادو هما ديال بي جي ام. هذا ان بلوس وهذا الموا. هنا كيخدم بالدي سي ولا اسي، اللي عطيتي اسي كي قبله، عطيتي دي سي كي قبله. كذلك هنايا باور اسي دي سي. الا لاحظتوا هنا كاين واحد 4 ديود ديال رودريسمون، هما هادو. كوندونساتور فيلتراج هو هذا. والحاجه اللي مزيانه في هاد لاكارت هادي هو عندها هاد ليزولاتور، كيتسمى لوبتو كوبلور او الفوتو كوبلور. هذا ليزولاتور هذا كيعزل هاد الجهه هادي من هاد الجهه هادي، يعني هاد الجهه هادي بوحدها بويسونس ديال الرولي بوحديتها، وهاد الجهه هادي ديال لا كوموند بوحديتها، ما عندها حتى شي علاقه. نجربو هنا. اطلاق سمو ليمونطاسيون 0.12 فولت برونشيتها هنايا. غادي ناخد ليمونطاسيون بلا سونترال، ما نخدمش شي واحد ليمونطاسيون اوكسيليير حيت عندي رولي واحد ماشي مشكله. اذا كانت عندي ليمونطاسيون شي ليمونطاسيون اوكسيليير كنزيدها هنا، سواء 12 فولت سواء 24 التيرناتيف ولا دي سي كما كانت. البلو هنايا الان عملت كيقول لي هنايا الان خصو يكون في البلوس، هذا خصو يكون في البلوس، وهذا الان
ان ا سي دي سي هو الموان. اذا الصفار غنعملو في البلوس بي جي ام بلوس، وهذا نعطيه في لا كوموند كيما هيدا. البلوس والموان هما هادو، البلوس والموان في الاوكس هما، والصفار عملتو في بي جي ام بلوس، في البلوس ديال بي جي ام، والخضر هو لا كوموند. الا لاحظتو الرولي تاكسيتالي الرولي. اذا غتكون كونسوماسيون دابا على لاكارت بيرمانون غتكون هو هاد لي كونتاكت هادو غيخدمو دابا. بحال هكا غنشبرو ان سي غنشبرو ان او، بحال هكا غنشبرو ان او غنشبرو ان سي. ولكن انا مخصنيش الرولي يبقى لي ماكسيتي هيدا بيرمانون، غيبدا يسخن شي شويه. المهم غتكون لا كونسوماسيون دينيرجي على لا سونترال. باش نيفيتيو هاد لوكا نعملو بحال اللي عملنا قبيلاتي، ندخلو بي جي ام 3 ونانفيرسيو لا بولاريتي باش يكون اليتا دو روبو يكون ديزاكتيفي. ندخلو نسورتي، نمشيو بي جي ام، بي جي ام 3 اوكي، اوبسيون اوكي، سيرين انفيرسي بولاريتي غنعطيوها زيرو، وغنفاليديو وغنخرجو سي ديزاكتيفا الرولي. ها هو ديزاكتيفا الرولي. نجربو دابا بلابليكاسيون. نمشيو لي سورتي، الرولي الاولاني ها هو خدام، الثاني ها هو خدام، الثالث ها هو خدام. كما كتشوفوا هيدا. ملي عندنا الرولي كيس اكستري غادي نقدروا نخدموا به اي حاجه، اي اباري الكتريك نقدروا نكومونديوها ا ديستونس كوموندي. هادشي ما كاين الاخوان في الفيديو اليوم. ما تنساوش تعملوا لنا لايك وتخليونا شي تعليق تحت بيزيك. والسلام عليكم ورحمه الله.